الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ربي الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم نشرح لك صدرك ورفعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك إنما العسر يسرا فإنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفاتح ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق